الفضيلة والعين لليتامى والنساء والضعفاء رزقه بل للخلائق أجمعين للطيور وكرها وصغارها بالحياة ومن يصلي على الأمين حبه لا ينتهي فمحمد قد تجلى رحمة للعالمين من كمثل محمد يختار في كفة التوحيد والحق المبين في تحيات الوجود محمد في ابتهالات المآذن والهنين في قلوب المسلمين وسعيهم أن تراه قلوب غير المسلمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ليتنا كنا فداء الدمع الذي ساه من عيني أجل المرسلين غاب عن أنظاره أحبابه بل ووار الترب أهلا وبنين صابرا يهجى ويؤذى بينما قلبه يكوى لهان الآخرين إذ يرى أصحابه ألما لهم في مكابدة الجراح المعذبين من كمثل محمد يختار في كفة التوحيد والحق المبين في تحيات الوجود محمد في ابتهالات المآذن والحنين في قلوب المسلمين وسعيهم أن تراه قلوب غير المسلمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ليتنا كنا لقاء دمائه وهي تروى الأرض صبرا ويقين رب إن
بك لم يكن غضب عليه لا أبالي يا رجل المستضعفين جاءت الدنيا له تغضا فلم جاءت الدنيا له تغضا فلم يفترش إلا حسيرا للسنين فارق الدنيا فهد قلوبنا يا فداه وملكه در رهين من كمثل محمد يختار